Hi، أول شي اشتقت لكم كثير، ثاني شي من بعد ما انتهينا من عجقة التصوير والمسلسلات اجى وقت ال break. شو في أحلى من إنه نكذب بال break؟